ياك اخي شباب، نقول الاسم ديالي ياك عادي. السلام عليكم ايها المشاهد، انا عمو سعيد رقم 340 بولير حي يعقوب منصور، حارس ليلي ديال ال maquis ديال بولير. هذا رد على الصور الانسان اللي صور ال parking. اول حاجة ال parking البلاصة اللي في السبيطار ما تيخدموش فيها الطوموبيلات، تيحطوا فيها الطوموبيلات تيباتوا فيها الصباح تيمشيو يخدموا في وسط ال marché ديالهم، ما يخدموش الطوموبيلات. هذا اللي بغى يصور هو من العمارة صور، يصور هاد القادوس اول اخ معنا تيصورني. يشوف الماء كيفاش تيتخوى من هنا. هاد الجمعية هادي دابا اللي حاضرين العساس كان عليها تشوف مصالح بعدا ديال السكان هما الاولين. جي تشوف تقدر تبدو قداش. هذا دورنا، هذا دورنا هاد الحالة هادي. الانسان منين الجمعية مش بغيت تصور شي حاجة ديال المصلحة اللي غيصلحوا هاد العمارة. هانتوما عباد الله، واحد تيصوروا حساس تيتبات عنده طوموبيل الصباح لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. هاد الناس هادو الجمعية هادي طرفات الجامع ما صوروش ملي كنا عاطينهم الأرض ديالها كاملة ديال ال parking ديال فيها الجامع شكلوا فيها العيالات، ساعة ما كانوش يصوروا ال parking. دابا تا تحول الجامع، ومنين تحل الجامع كاع ناض واحد هز الميكرو تيقول لهم تشكروا السي البكاري اللي فتح الجامع. نسى سيدنا هو اللي الله ينصرو هو اللي بنى هاد الجامع، نسى المندوب اللي سهر ليل ونهار على داك الجامع باش يتفتح. تيديروا شهرة للسيد رئيس الجمعية ديال بوهلال اللي هو في نفس الوقت كان مستشار سابق ديال حزب الاستقلال ومنسق ديال حزب الاستقلال. وشكرا، نخليو التعليق للمشاهد الكرام يقول كاينين الشهود، بغيتو الشهود راه هما كاينين. ها هو الاخ عبد الله اللي تيسكن تا هو، عبد الله البياس اللي تيسكن معنا في العمارة. واش العساس دار هاد الناس هادو ما وصلهمش انا بحتى حاجة. وشكرا للمشاهد وشكرا لهذا الاخ اللي تيصورنا في اللحظة هذه. شكرا.